وأصولها. قال: والحاصل أن حكمة التدريج اقتضت بيان جملة من الأحكام وكتمان جملة، يعني هناك أحكام تبين وهناك أحكام تكتم. ولكنه سلام الله عليه، يعني الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، أودعه عند أوصيائه، والأوصياء كما هو معلوم هم الأئمة 12. قال: أودعه عند أوصيائه كل وصي يعهد بها إلى الآخر لنشرها في الوقت المناسب حسب الحكمة. وهنا تأتي الطامة الكبرى: من عام مخصص أو مطلق مقيد أو مجمل مبين إلى أمثال ذلك. فقد يذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم عاما ويذكر مخصصه بعد برهة من حياته، وقد يتركه إلى أن يذكره الذي يأتي من بعده. وهذه تكذب وترد قول الله تبارك وتعالى ممتنا على المؤمنين جميعا: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وكذلك تدعي هذه الرواية أو هذه الكلمات من هذا الرجل أن النبي صلوات الله وسلامه عليه لم يذكر الدين كله للناس، وإنما كتم بعض الدين وخص به أناسا دون أناس، وخاصة أنه عام يخصص أو مطلق يقيد، فالله المستعان. جعفرنا هو جعفرهم. جعفرنا يعظم كتاب الله تبارك وتعالى ولا يقول بتحريفه، بينما جعفرهم تنادي الروايات المتكاثرة عنه بأنه يقول بتحريف القرآن. ولذلك رووا في تحريف القرآن أكثر من 2000 رواية كلها تقول إن القرآن محرف والعياذ بالله. ولأجل هذه الروايات الكثيرة ذهب جل علماء الشيعة إلى التصريح بأن القرآن محرف، بل إن بعضهم نقل إجماع العلماء على أن القرآن محرف، بينما قاموا بالتخلص من هذه التهمة اللاصقة بهم باتهام أهل السنة بأنهم يقولون بتحريف القرآن. ولكم أن تبحثوا في كتب أهل السنة وأن تنخلوها نخلا، هل تجدون نصا من عالم من علماء أهل السنة يقول هكذا إن القرآن محرف أو إن القرآن ناقص؟ بينما الروايات كثيرة جدا عن علمائهم، ولا أعني الروايات عن الأئمة، بل علماء ينصون هكذا. نعمة الله الجزائري ينص يقول القرآن محرف، المجلسي يقول القرآن محرف، هاشم البحراني يقول القرآن محرف، يوسف البحراني يقول القرآن محرف، هكذا. فهل تجدون في علماء أهل السنة من يقول هكذا القرآن محرف؟ بل إن النور الطبرسي، حسين النور الطبرسي، في كتابه فصل الخطاب تعدى قضية تحريف القرآن إلى قولة منكرة شنيعة، ألا وهي قوله إن القرآن فيه آيات سخيفة والعياذ بالله. وأي كفر أعظم من هذا الكفر أن يدعى أن القرآن فيه آيات سخيفة
والعياذ بالله. قلت جعفرهم يروون عنه أكثر من 1000 رواية تقول بتحريف القرآن، لأننا قلنا إن النور الطبرسي جمع في كتابه فصل الخطاب أكثر من 2000 رواية تقول بالتحريف، ونص كذلك نعمة الله الجزائري أنه أكثر من 2000 رواية تقول بالتحريف، وجل هذه الروايات تزيد على 1500 جلها تروى عن جعفر ابن محمد الصادق رحمه الله تعالى، وهو لا شك بريء من هذا كله. ومن ضمن هذه الروايات ما أخرج كليني في الكافي عن جعفر ابن محمد أنه قال: القرآن 17,000 آية، 17,000 آية، هكذا يقول عن القرآن، والقرآن 6300. وقد صحح المجلسي هذه الرواية. ولا مجال للتفصيل كثيرا في موضوع تحريف القرآن، ولكن يكفينا أن جعفرهم ينص على أن القرآن محرف، بينما جعفرنا يعظم القرآن الكريم وهو متبع له، يلتزم قول الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. جعفرنا هو جعفرهم. جعفرنا يحب أصحاب النبي وخاصة الشيخين، ولذلك كان يقول: ولدني أبو بكر مرتين. ومعنى قوله ولدني أبو بكر مرتين هو أن أم جعفر الصادق من نسل أبي بكر، وجدة جعفر الصادق من نسل أبي بكر كذلك، فأمه بنت القاسم ابن محمد ابن أبي بكر الصديق، وجدته بنت عبد الرحمن ابن أبي بكر الصديق. ولذلك كثيرا ما كان يفتخر بجده أبي بكر ولا يذكر جده محمدا الذي تحبه الشيعة وتعترف به، ولذلك انتسب إلى الأفضل، إلى أبي بكر الصديق صاحب النبي صلى الله عليه وآله وسلم. بينما نجد أن جعفرهم خلاف ذلك، وذلك نجد أن جعفرهم خلاف ذلك. فهذا أبو بصير يقول: سألت أبا عبد الله عن قوله تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. قال: الأمانة الولاية، والإنسان أبو الشرور المنافق. هذه معاني الأخبار، صفحة 110. يقول: الأمانة الولاية، إن عرضنا الأمانة عن الولاية على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. من الإنسان؟ قال: هو أبو الشرور المنافق إنه كان ظلوما جهولا. قال المجلس في البحار في الجزء 23 صفحة 79 و200: قال: أبو الشرور أي أبو بكر الصديق.